زين، هاي غرفة الطبيب فارغة، مستشفى الكرامة. زين، هاي فارغة، نركض على الممرضين، الممرضين طالعين. هذا مال الملاك مال التمريض. زين، الباب قافلها. زين، قافليها للباب. زين، كلها قافليها. زين، هاي الحمامات، الحمامات والريحة تقتل. هاي الوضعية حتى كيلون ما بيها. زين، يعني اللي يطب هنا ينضرب فيروس حي على الصلاة. زين، هاي المغاسل تخرخر. زين، وين وزير الصحة عن هاي الشي هذا؟ زين، هاي الردهات كلها فارغة. زين، ندور عليهم. هسه ساعة 9. زين، ولا واحد موجود. زين، انفلات.